As the excitement builds for the forthcoming 19th Asian Games, the Syrian Olympic football team is fervently preparing to make their mark on the international stage. Having made it to the quarterfinals in the 2018 Asian Games in Indonesia, the team is aiming for nothing less than reaching the finals in China's Hangzhou. A total of 23 men's teams will participate in the football competition in this year's Asian Games, which take place from September the 23rd to October the 8th. نحن سعيدين كثير بالمشاركة بهاي البطولة، تربطنا نحن علاقات أخوية مع دولة الصين. نحن سبق وشارك المنتخب بإندونيسيا ووصلنا ربع النهائي. نحن حابين نكون رقم صعب بهاي البطولة. سبق وشاركنا بالجزائر وكنا رقم صعب وصلنا مباراة نهائية. حابين نحن نوصل لشيء ونكون رقم صعب نوصل للنهائي وناخذ بطولة بإذن الله. التدريبات بلشت بشكل مستمر بشكل عالي، التدريب جيد، اللعيبة كلها منتظمة بشيء منيح. حاطين مملك طموح بإذن الله يعني إنه نحن نوصل للنهائيات. وكمان عم نحضر كمان للبطولة بالصين، يعني لنا شرف كبير إنه نشارك بهيك بطولة. وآخر مشاركة شاركنا فيها جبنا ربع نهائي، وإن شاء الله هذا الفريق بيحقق أعلى من هيك، يعني بنوصل إن شاء الله على النصف وعلى النهائي إن شاء الله يا رب. Guiding the Syrian team through this journey is Tamer Hassan, an Egyptian coach who welcomed the challenge to lead the Syrian Olympic team in Asia. لما اتعرض عليا الوظيفة أو الشغل هنا في منتخب سوريا، يعني تحمست لأنها جوه آسيا وتحدي جديد بالنسبة لي وعايز أخوض التجربة. Hassan's motivation extends beyond personal achievements. He is dedicated to bringing happiness to the Syrian people through their performance. إن شاء الله أحاول إن إحنا نعمل حاجة أفضل من كده، إن شاء الله هي دي تمنياتنا إن شاء الله الرحمن. يعني تحدي كويس بالنسبة لينا وبالنسبة للولاد، وإن شاء الله نعمل حاجة نفرح بيها الشعب السوري. Adding to the anticipation surrounding the Asian Games is Muhi Eldin Dalla, the director of the Syrian Olympic football team. He has visited China 5 times. الصين شعب ودود، شعب محب للضيف، وبتمنى تكون هذه الزيارة إضافة كبيرة لتاريخي الرياضي ونحقق نتيجة تسعد جماهير الكرة السورية. أتمنى التوفيق لمنتخبنا، أتمنى التوفيق للصين الشعبية الغالية على قلوبنا بالتنظيم الرائع، والأكيد هذا الشيء مو غريب عليها. بنتمنى إن شاء الله نشوف شيء ما شفناه قبل من دولة رائعة كدولة الصين الصديقة.